السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني قناة جي ألوان، رجعت لكم مقطع جديد. اليوم رح نلعب لعبة، خلينا نسترجع ذكريات. لما كنا صغار كنا نلعب هذه اللعبة Happy Jump. يا ويلي شو كانت حلوة هذيك هذه اللعبة، بس هي بطل الانترنت. ايه Cartoon Network شو اللي جابهم؟ شو بعرف. لا هذا مش مهم. يلا يلا. طيب إذا بتعجبكم هذه السلسلة حطوا like واشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. Bye. زحمة القفلة. يلا اوف أنا مش متعود، ناسي من زمان، ناسي كيف control، كيف بلف ولا التليفون. صح زمطت زمطت تيس. إبداع طرت لفوق. إيه ده زمان زمان زمان، مش لازم زمان زمان زمان. طيب أيوة يا فنان. أي أي أي. طيب فنان بس ما تخسر حالك. أيوة كفو عليك. لا ما لازم نوصل 150,000 مشترك. إذا حبنا نوصل بنوصل 150. هذا تحدي مستحيل أقدر أجيبه. طيب صرنا 39، بعد نص ولا ممكن نحقق الهدف بهالمسار. ولو مثلا نحن 100، لا 53، يا بسيطة بسيطة، مع انه من قبل جبت اكتر بس ما بيأثر. اوه صار تركيز مليون، تركيزي صار مليون، خلص ما حدا يحكي معي، تركيزي مليون. يا حدا 53. ايوه ايوه oh my God، ايه ده؟ ليش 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 ليش؟ يا الله، لا بيمشي بالشقلوب، بيمشي بمحله وبيمشي بمحله. ايوه والله المسار الباقي فيها glitch، glitch صاير فيها اللعبة. إذا ما بيصلحوهاش بدي أحكي مع الشركة، ما بقبل ألعب ب glitch ات. بمزح، التليفون أصله glitch ات يعني. بمزح بمزح. 70 حرام في يا مخ. لا لا ما بيأثر. فين دول؟ أيوه. ماشي يلا. يلف ما بلف. إذا بتعجبكم، إذا بيعجبكم هذه اللعبة حطوا like كرمال أقدر أكفي فيها. هدفنا اليوم 150. بدي أفهم أنا ليه حاطط تاج، لازم أعملها تسلسليا. ما بيأثر. يلا برافو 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 برافو. أنا كفو، حطوا like لأن أنا كفو. طب ما لف لف بلفش. يلا يلا برافو برافو برافو. ايوه اكثر شي كنا نحب هيدي الشغلة، كنا نحب نجي. ايوه يلا. هتقولوا لي عليه 150 وهيك، بس لانه زمان مش لاعبها والزمان مش لاعبها. خلاص بدي اوصل لل150، يعني بدي اوصل لل150. لا الا اذا اللعبة تيس وبدها تعلق كل ما اكون قريبة من ال150. تايسي تايسي لعبة يعني. لا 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 ايوه اوقع. يلا لف. الحمد لله لف. ايوه ايوه انا ماشيين كلنا صح. يلا اطلع. ايوه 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 ايوه. لا 73 73. يلا نقدر نوصل لل150. نوصل لل100 بالأول، نرجع نفكر بال150. خلاص هودع الملاعب الآن. لا شو صار؟ ياو شو عامل فتلة على تليفوني فتلاني؟ شو اللي فتلة على اليوتيوب؟ صح انا كنت مدور بس على روبوت يعني، مش خص اليوتيوب. الوصفة والله مش عارف، انا كنت على اليوتيوب بس شو خص هذيك الصورة يعني؟ لا حتى ما كنتش على روبلوكس يعني، بس انا طب لا لا فليب فيش. طب يلا هلا. اخيرا بيعرفش يمشي التليفون. 100، بدي 100 بس، 100 بس، 100 بس. 98، 98، يلا 98 بس، قصدي 52. لا 21، سامحوني، لا مرة ما حق تسامحوني. هيك صارت حلقتنا اليوم، بس تنساش لايك وتشترك بالقناة وتفعل الجرس كل ما يوصلك كل جديد. وبحبكم يا ناس كتير. لا يعني ما زدتوش مشترك اليوم، امبارح زدتوا مشترك، او انتم امبارح زدتوا مشترك، لا اليوم لا. طيب خلاص ما يأثر، اشوفكم بعدين، باي.